صباح الخير، صباح النور، صباح الورد، صباح الفل والياسمين على احلى متابعين متابعي قناة ابداعات مياده. ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير وبصحه وسلامه يا ربي. وانتم تشوفوا في هذا la vidéo تاع نهار اليوم كما راكم تشوفوا جبت لكم وصفه تاع الاعراس والمناسبات، ودوكا جاية ان شاء الله الصيف، ربي يكثر الافراح ان شاء الله ويفرحنا ان شاء الله بوليداتنا والنجاحات ان شاء الله اللي جايين في الصيف يعني. وهذا الحلوة تصلح ثاني كمشروع يا البنات، بزاف بزاف فيها الفايدة كما يقولوا. تبعوا معايا la vidéo حتى الاخر، راح نعطيكم المقاييس، المقياس يعني تاع les plateaux تاع قداه تدي، قداش تسقام لك يعني، وقداش تقدري تبيعيها، وكل شيء كل شيء كل شيء راه في الفيديو. تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر. هنايا يا اختاه ويا اخي اللي راكم تفرجوا في الفيديو، ما تبخلوش عليا بال j'aime، حطوا لي هذاك ال j'aime راهو باطل باش يطلع الفيديو ويشوفوه اكبر عدد ممكن وتعم الفائدة، واللي يقدر يبارطاجي، ما تبخلوش اختكم. Voilà، نبداو بالمقادير. يعني اول حاجة راح نحكي لكم عليها هي البلاطو. انا البلاطو اللي خدمت فيه يعني حجم كبير، عندي العرض تاعو جاي 40 سنتيم والطول تاعو فيه 54 سنتيم. Voilà، راح نعطيكم قداش دالي كاوكاو. انا دالي 2 كيلو تاع كاوكاو قد قد يا البنات، يعني نحيت له قشور نص يعني ماشي كامل، مقلي قليناه bien يعني، وترحيه كما راكم تشوفوا هكا جاي نص نص، يعني نص شوية رقيق ونص خشين، يعني ما نديروش كامل رقيق وما نديروش كامل خشين باش يشد لنا الحشو. وعندي كيلو سكر يا البنات رطب، يعني هنايا انا درت بالكيل، يعني كان شفتوني درت 3 كيلات الاولين و 3 كيلات الثانيين، يعني كل 3 كيلات راح نحطوا لهم كيله تاع سكر يا البنات. هنايا احتجت ما زهر يا البنات باش نلمو هذا الحشوه تاعنا، يعني لازمنا نخلطو bien هذا النواشف مع بعضاهم. راني خليت لكم الفيديو يا البنات يمشي يعني خطوة بخطوة هكا باش ما تفوتكم حتى معلومة. Voilà، نخلطوه bien يعني البنات. هنايا نزيدوا له زوج ساشيات تاع la vanille، يمدلو بزاف نكهة مليحة. هنا اللي تحب تزيد النكهة تاع الجوز ولا تاع اللوز، يعني بزاف يمدلنا نكهة مليحة. بالنسبة للجوز ولا اللوز، يعني حبيتي تضيفي له شوية جوز ولا شوية لوز، يعني غير كمية هكا صغيرة، تقدري ديري معاها، تخلطيهم مع بعضهم، يعني ترحي لوز وكاوكاو وجوز. كاين اللي يدير لوز وكاوكاو برك، كاين تحبي ديري كاوكاو وجوز، يعني كل واحد ومقدوره. Sinon انا هكا درتها غير بالكاوكاو، يعني وتجي بزاف بنينه، خاصة كي نقليو bien هذاك الكاوكاو، يعني راح تخرج لنا بنه ما شاء الله. وصح كامل في الحشوه كي ما تذوبناش، يعني كشتو ذاك النوع اللي الحشوه تاعنا كي نديروها تجي ذايبه كامل. السر هنايا البنات لازمك ديري السكر تاع هكا سكر غبرة وما تشمخيهاش بزاف. Voilà، يعني الحشوه تاعنا تجي مفتوله هكا، ما تجيش محشيه بزاف. هنايا نروحوا للقطايف يا البنات. القطايف انا موالفه نستعمل روجينا، يعني la marque المليحه اللي تجي بزاف هايلة يعني في القوام تاعها. Sinon هنا انا استعملت هذه تاع اللي تجي بالكيلو، normalement تجي مكونجيليا، هبطوها شوية من ال congélateur مده ساعة ولا ساعتين عفوا، ونفتحوها هكا كامل من بعضها، يعني على قد ما فتحتيها على قد ما تعطيك نتيجة مليحة. Voilà، هنا عندي زبدة يعني ولا مارغرين عفوا، يعني نحاولوا نشمخوها كامل بيها. هنايا دات لي القيسيه البنات، دات لي ثلاث باكيات باش درت البلاطو هذا تاعي كامل. هنا بالنسبة للكيل تاع الزبدة عندي 750 غرام، يعني استعملت 250 غرام هذيك الباطه تاع 250 وباطه تاع 500 غرام هكذا البنات. يعني ونقسموا الكمية على النص ونحطوا النص تما النص قد قد، لازم يكون النص اللي من تحت قد النص اللي من الفوق، لانه حنحطوا طبقه كيما هكذا كيما راكم تشوفوا، يعني الفيديو راهو يعبر. نخليوها كما نقولوا في مستوى واحد، يعني نحاولوا نعدلوها مستوى واحد. Voilà، هنا خليت لكم الفيديو كامل يمشي يا البنات باش ما تفوتكم حتى لقطة، يعني ما تفوتكم حتى معلومة. هنا يعني استعملت ال paquet الاول، هذا ال paquet الثاني. Voilà، يعني راح ندير منه غير النص، يعني دات لي من تحت فرشت paquet ونص، واللي من الفوق راح نغطي به راهو paquet ونص يا البنات. Voilà، قلت لكم الكاوكاو دات لي 2 كيلو، يعني الكيلو يدير 40,000 و ça dépend، ساعات يزيد ساعة يهبط. يعني انا كي شريتو هنا كان يدير 40,000، يعني عندي 80,000 تاع كاوكاو. كيما راكم تشوفوا راني نكمل فيه. Voilà، راني غطيتها كامل. هنايا البنات كي نغطيوها كامل نجيبو كاشي بلاطو ولا كاشي حاجة تكون يعني باش نحاولوا نتكاو عليها هكا من الفوق باش تحكم المستوى تاعها، يعني تجينا على مستوى واحد. Voilà، كنت تشوفوا هنا راني نزيد نحط لها في شوية تاع سمن وتاع مارغرين البنات. هنايا البنات السمن يعني نقصوا شوية من المارغرين، قيس هذيك 50 غرام ونزيدوها تاع السمن يا البنات. هذه يعني اللي حبت القطايف تاعها يجيوها هذاك النوع اللي يجي اللون تاعو احمر، يعني اللي ما تحبش القطايف تاعها يجيو باللون الاحمر هذاك، يعني ما كلاه تستعملي السمن. يعني السمن كما نعرفوه هو يمد لنا هذاك اللون الاحمر القطايف تاعنا ولا البقلاوه. يعني هذه كمعلومه وكل واحد وذوقه، كاين يحبوها تجي غير صفراء ما تجيش حمراء. Voilà، كما كنتو تشوفوا هنا بالبلاطو واحد اخر اني نتكي عليها باش تحكم لنا هذاك القوام تاعها. نروحوا للحشو تاعنا بعد ما ارتاح شوية، يعني وكما قلت لكم يجي هكا مفتول ما يكونش مشمخ بزاف. نحاول نفرشو ثاني بنفس المستوى كما راكم تشوفوا، راني نحط غير بشوية ونحاول نعدلو بنفس القوام. Voilà، هنايا دي تاكدت من الارتفاع تاع القطايف تاعنا، يعني يعطيوك واحد 1 centimètre et demi، يعني 1 سنتيم ونص. Voilà، القطايف مع تقيسها النار يا البنات راح تهبط، يعني راح يتنحى نص سنتيم هذاك يبقى لنا 1 سنتيم. Voilà، الحشو تاعنا ثاني راح نديروه قيس 1 سنتيم وراح نحطوا ليه من الفوق باش نغطيو من الفوق، يعني الطبقة اللي تجي من الفوق ثاني واحد 1 سنتيمتر، يعني يجي الارتفاع تاعها مناسب. Voilà، كما راكم تشوفوا راني نستكي فيها غير بشويه، يعني واي حاجة نحبوا نخدموها نديو فيها وقتنا، يعني ونحاولوا نخدموا غير بشوية باش ما ننساو والو. واهم حاجة يعني في صنع الحلويات ولا اي حاجة راح تطبخيها، يعني باش نكونوا منظمين ومرتبين وما ننساو والو، قبل ما تبداي تخدمي اي حاجة تحطي المكونات اللي تحتاجيها كامل قدامك. Voilà، يعني الزبدة عندنا، السمن عندنا، مثلا كما في حلويات واحد اخرين نحتاجو الملح، نحتاجو كلشي نستفوه قدامنا باش ما ننساوش وما يصراولناش الاخطاء. كما راكم تشوفون الارتفاع تاع البلاطو تاعي فيه تقريبا 2 سنتيم. هنا راني نرش فيها من الفوق بمزيج تاع المارغرين وشوية تاع السمن. هنا راح نعطيكم قداش نحبه تخرج لكم، راح تخرج لكم تقريبا 100 حبه. هذا القيس هذا يعني مليحة بزاف للمشروع. كما راكم تشوفوا العفسة هذيك اللي راني ندير فيها، geste هذيك اللي ندير فيها الجناب، يعني بالموس باش يجيونا الحواشي معدولين ما يتحرقوناش ما يبقاوش طالعين هكذاك. وراني نتكا بالبلاطو هذا من الفوق غير بشوية. هنا كما قلت لكم تقدر تخرج لكم تقريبا 100 حبه، يعني الا كان قصيناها صغيرة ولا كان قصيناها كبيرة حتخرج لكم 80 حبه. السعر تاع البيع يا البنات، يعني كاين اللي يخدموها هكا صحاب البيزيريات وصحاب اللي يبيعوا ال pâtisserie ولا، المهم انتي وكيفاش حتسوقيها. راح تبيعيها كما نقولوا ب 8000 الحبه، يعني راح تخرج لك الله يبارك ما شاء الله 800,000، ولا كان بعتيها ب 10,000 راح تخرج لك بمليون. Voilà، هنايا نروح بعثناها باش طيب لبرا، يعني هنا طيبتها في الكوشة تاع برا. طيبها لك ما كنت تشوفوا حمراء ما شاء الله جات حمراء. تبعثي له العسل يا البنات، راح تبعثي له 2 كيلو تاع عسل يعسل لك البلاطو هذا. كي تعودي في الدار يا البنات كي طيبيها وحدك اكي هي سخونة وتحطي لها العسل بارد. خليكم على خير، نتلاقاو في فيديو واحد اخر، مع الف سلامه.